معليش تهضري، تقدري تهضري. واش راكي حابة تقصدي؟ دوك نفهمك واش حبيت تقول. حبيت تقول لك بلي كاين فئة تاع الصم والبكم راهم مهمشين ولازمنا نسلطوا عليهم الضوء. صح، c'est un très bon sujet ولازم نحكيو فيه. على هذيك لازم نديرو une expérience وين انت حتلعبي le rôle تاع وحده من فئة الصم والبكم، وانت تلعب le rôle تاع واحد يعيط عليها قدام الناس، ونشوفوا الناس كيفاش راح يرياجيو envers هاد la situation. اروح la caisse وقولي لي ما تحبيش الشريك. اروح la caisse، اروح la caisse. انا غير عقاقنا انا هنايا. ها؟ شنو؟ ما فهمتش. ما فهمتكش، شك تهضري. تفهموا اللغة تاعهم. صرنا غير عقاقنا. مصباحي با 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 ما فهمت والو. با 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 وشنو ما فهمتش. واش اختي مدام الله يعيشك تفهمي اللغة تاعهم؟ ما هبلتني عارفه، خصونا غير عقاقنا. روحي فهميها يا ودي. صامتين راح تفسد لك la journée. غميك فين نزيد العقاقن هذوما. خصني غير العقاقنا، ماهيش معايا بعد الشر عليا، خصنا غير عقونا. ايه ما mais insupportable، ما حبيتش تفهم، قلت لها ما نفهمش خلاص. والله غير عندكم la patience، انا ما نقدرش. ما على باليش، تروح لدبر راسها تروح la caisse، واش دخلني فيها انايا؟ انا والله ما يضيقوا لي خاطري هاد العقاقن هذا. هضري مع الماما، خصني غير العقاقن انايا. كوبيات صار مع من راكي وحدك؟ روحي داركم، روحي la caisse. يا ودي يضيقوا الخاطر اللي يهضروا. وراهم مالك، وراه يماك باباك. ما صتيهمش، ما صتيهمش. حصلت بيا هبلتني يا ودي. راحت ما حبيتش. لا بالعقل بالعقل. روحي la caisse اللي كاسقسيهم. خليها ما تهدرش معاها، تعرفها انت. تسقسي فيا في حالك اخا. ما تلعبلكش على ال moral، ما تقلقش هذه يما. صغير الله غالب عليها. بالك هي تطلب، بالك ما فهمتش. هيدنا تاع دراري. خلي الناس tranquille، خلي الناس tranquille. خلاص خلاص، سقسي في la caisse، سقسي في la caisse، تهبلي في الناس. ماشي دراري هما دراري، تسقسي السومه هما. راكي تحبسي السومه. نعرفهم العقاقنا، عندي جاري عقون هكذا صامت يبدا يسقوا في العباد. وشنو؟ روحي la caisse من هيك. صامطه مدام، صامتين راه جاد هما يعيو هكذا، ما غير تفسد لك غير la journée باطل. من بالك هي تطلب ولا ما على باليش. وشنو؟ شوفوا معها، انا ما عنديش صبر ليهم والله ما عندي. روحي لعندها وهضري معاها. واش خلاص روحي هنا، روحي من هنا. خصني غير من العقاقن. تفهمها يا حم بابك، شوف معاها يا حم بابك. صامتين راه العقاقن هذوما. روحي la caisse، روحي la caisse، روحي تهبلي في الناس هنايا، تهبلي في الغاشي، روحي la caisse. هيا ماما بزاف. شوش شحال البخي؟ وسع السومه. عندك خوك صغير تبي تشيلو؟ ايه. شحال هذه 320 330 الف. تعرفي واش معناتها 330؟ شو قاعد تبكي؟ علاش تبكي؟ ما درت لك انا، ما درت لك. هادو ما ناقصين، هادو ما كاع تلقايهم هكذا، هي باش ما تسرق والله، كاش ما تسرق باينة، والله نقول حاجة ماش تسرق هذه باينة. والله لا حول ولا قوة الا بالله. الطفلة مسكينه هو ورا مهلك مع من جيتي؟ شيرة. هيا نديك les agents اللي يعيطوا. شوف يا خويا السماء الله ما على بالي. وش بيك تبكي؟ وش بيك؟ وش بيك؟ هادو العقاقنا كاع هكذا كاع هكذا. نعم لا هبلتني غير با ما فهمتش انا. طفله صغيرة ما عندكش تتعامل معاها يا اخي. خصني غير العقاقنا، خصني غير العقاقنا. لا لا تتعامل معاها كبير. انا قتلت بوضياف انا يا ودي، نعرفهم هذوما يطلبوا ماشي محال. عيب غير عيب، اقسم بالله غير عيب. ماشي كيف هادو كاع تلقاهم ناقصين، كاع تلقاهم فيهم ربي على بالو شنو يدير. نعرف عندي عقون جارنا ونعرفوا كيفاش نعرفوا. والله غير انت مريض يا صاحبي. ايه انتم في نهار وتعرفوا عندي عقون جارنا ونعرفوا. اللهم امين اللهم امين المتقين. واش درت اختي؟ واش درت؟ كل ناقص ناحس يقول لك والله العظيم عندي جارنا مع عقون ونعرفوا واش يدير. خلينا بابا انا ماشي ناقص الحمد لله، راني بصحتي. انسان ناقص يا ربي يهدينا. مش تهضر ما فيها والو، كي توري لها ما على باليش ولا واش نوري لها؟ فهميني مدام واش نوري لها بابا؟ واش حبيتي نوري لها؟ راحت ما حبش قاعدة لاصقه فيا. ما طيرش فيها non ما عندكش كاع les droits. ليا ولا ما نعرفهمش انا كاع. عارف لا تطلب ولا ما على باليش. حنا نكرههم العقاقنا هذوما. صمصوا ما ربي كتب لها الاخر ما عندوش. ربي جاب ما يغلطش ما يغلطش. وكان جات بالك كان شاف فيها الخير بالك تخرج normal. لا لا جارنا عندكم على بالي. لا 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 صعبة خلاص مدام. تقدري تساعديها انت مدام بيناتنا؟ انا نساعد فيها بصح ولا راهي تحوس على ماليها تروح لماليها. معاها ما تهضريش معايا. يماك خوك صغير. صح الله يا مدام عندك la patience. la famille شو كتحوسي؟ خويا يرحم والديك ما عقاقنا هادو هبلوني والله هبلتني مصباح. وشنو؟ هضري معاها هضري معاها. انا فهمت الله عياتك. وين كان ما تحوسي؟ عين كتحوسي؟ هي ما تهضرش كيف تقول لك انت. انا ما كتحوسي انت. وشنو؟ ارواح ارواح هنايا عند الاخر ويقول ارواح ارواح. يا ودي الله يضيعكم وقتكم باك تسدوها. والله اخطاكم منها. معليش ارواح ارواح. حوسي على يا روحي العريس ارواحي. اي وشنو انت باباك انا؟ هاي ارواح ارواح روح لك جيبيها معايا مادام جيبيها la caisse. اروحي la caisse وقولي لي ما تحبيش الشريك. اروحي la caisse اروحي la caisse اروحي la caisse اروحي la caisse اروحي la caisse. واش بك خويا؟ قولها روحي la caisse ما تجيش. بشوية عليها بشوية عليها. هي ماهيش فاهمه ماهيش تفهم ماهيش تفهم. c'est bon خلاص خلاص ارواحي. ورا مالك ورا داركم داركم يماك باباك وراهم وراهم. هيا. شوية والصعبان ما يكفيني خصوني غير العقاقنا انايا ولا خلاص كليتوني كليتوني مدام. واش درت لها انايا مدام؟ يا خويا انا ما كليتك ما عندك حق تعمل انت ما تعرفش تعمل. لا لا عمري ما كنتيش. لا غلط ديرها ديرها اختك صغيرة ديرها. خلاص سمحوا لي خلاص انا غلطت انا غلطت. ما فهمتكش ما فهمتكش واش راكي تحبسي؟ قلت لها والو باش تبكي انا. لا واش راكي تحبسي؟ ما دامك ما درت لهاش حاجة قلت لها ما نفهمش روحي خطيني. هضرت لو كان راهي تسمع ما صح بيناتنا العقاقنا هادو هكذا. لا لا ما تبقاش هكذا خلاص ما تهضريش معاه خلاص c'est bon ما تهضريش معاه خلاص. واش راكي تحبسي؟ وشنو؟ خلاص خلاص سكتي. واش راكي تحوسي؟ واش راكي تحوسي؟ بالعكس شوفي كاين هنا كاين كاميرا وكاين هيكا وهذه كاين. واش انا نديرو فيها une expérience ونشوفوا سما شغل كي نشوفوا فئة الصم والبكم فئة الصمام الاحتياجات الخاصة نشوفوهم يتعاملوا est-ce que كاين ناس تتدخل ولا لا. حنا déjà البارح كنا في فينا، اليوم انا نهضروا غير على الموت وانا نهضروا باللي شغل هذه الدنيا ما راح ندو منها والو. D'accord، انا هذه دنيا ما راح ندو منها والو، وكاع رايحين ليها. يسعدك يا فاعل الخير، فهمتني؟ وهادو شغل دراري صغار ولا؟ يعطيك الصحة، غاضبني، حسيتك شغل بنتي. معليش، ما امنتش باللي كاين عباد يقدروا يعاملوا ناس كيما، والله ما امنت، ما امنتش. الحمد لله انا بلادنا فيها رحمة ربي. ربي يحفظك ان شاء الله. الحمد لله كي لاباس عليك، خلعت والله، غبتيني.